السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده. دونك اليوم غادي نوجدوا لي كريب وشوكولا. المقادير ديالهم سهله، كاينين في كاع الديور. غنبداو في التوجد. بالنسبه للمقادير غنحتاجوا جوج ديال البيضات، جوج ديال العواشق كبار ديال السكر سنيده، 3 العواشق كبار ديال الزبده دايبه، الاحسن تكون بارده شويه. عندي ربعة ديال الفورص ما يعادل 250 غرام، سطر ديال الحليب و ساشي ديال الفاني. دونك غنبداو في الزوجات. كناخذوا الكاس ديال مولينكس، هو فين غادي نخلطو فيه نص سطر الحليب، غنزيد عليه البيض، نزيد عليه حتى سكر سنيده، وغادي نزيد عليه الساشي ديال الفاني. دونك غادي نحط كلشي في المولينكس يتميلونجا مزيان، عاد من بعد نزيد شي لاخر. دونك بعد ما تميلونجا ليا الخليط ديالي مزيان، غادي نزيد عليه الفورص تدريجيا بشويه بشويه، ومن طون راه المولينكس خدامه. بالنسبه للزبده غنخليها حتى الاخر وغادي نضيفها وحتى هي غادي نميلونجيها. دونك نبدا. بعد ما الخليط ديالي وجد وتميلونجا مزيان، ما بقاش فيه الحبيبات ديال الفورص، غادي نزيد عليه الزبده. دونك الخليط راه الا احترمتوا المقادير غادي ما يجيكم مني جاري ني ثقيل، غيجيكم هو هذاك. دونك اون فوا كتضيف ليه الزبده كتعطيه واحد التكستور اخرى، وغادي تميلونجيوها مزيان. صافي نشعل المولينكس. صافي اون فوا كنسالي كنخليه يرتاح تقريبا ما بين 10 حتى 20 دقيقه. اللي بغات تخليه حتى للغدوه تخليه. دونك هو ما فيهش الخميره، يقدر ياخذ الوقت اللي بغيتو، ما كاين باس. طيبوه ديك الساعه ما كاين مشكل، تخليوه ما كاين مشكل. دابا غندوز للطياب. دونك سخنت المقله ديالي وحطيتها على عافيه مهيله. انا ديجا بديت كنطيب وغنشارك معكم وحده في الطياب. دونك حطيت واحد الكميه لا باس بها اللي تكون مرقيقه مغليظه باش تجيني الكريب ديالي سوبل. دونك كيف كتشوفوا داليا هاد الفقاعات، هذا كيعني بان الخليط ديالي ناجح. وغادي نقلبها. دونك غير شويه كنخليوها كنحسوا بها بدات كتبرونزا وكنقلبوها. من فوا كتقلب كتاخذ ديك لا كولور ان بتي بو من التحت، و صافي كنحيدوها ونديرو واحده اخرى. كنبقى نستمر على هاد الطريقه حتى كنسالي الخليط ديالي كامل ونشوفوا النتيجه ديالي هي هادي. الكريب ديالي ها هو رقيق وسهل في الخدمه. دونك غادي نعمرو بواحد لاصوص اللي كنت ديجا وجدتها، فيها شوكولا مع الزبده ذوبتهم مزيان وزدت عليهم دانيت شوكولا. بيان سور هذه غير فكره، اللي بغى يديروا بنوتيلا، اللي بغى ديروا بالعسل. دونك سا ديبون ديال لي غو ديال كل واحد. انا هنا خدمت شوكولا اكبال، شوكولا نوار، وزدت عليه دانيت. دونك كتخفو شويه وكتبقى المذاق مزيان. لا بلوبار دو طون كنخدم بهاد لاصوص وكنزيد عليها غير البنان. مي دابا غنديرو غير الكوتي، سي بور سا غادي نخليه هكا، ما غنزيد ليه لا بنان لا والو.
الكميه كتخرج بزاف ديال لي زونيتي، دونك كتكون لا باس بها. كنحاول نحطها في طبق التقديم. دونك بعد ما ساليت لي كريب ديالي هما هادو، حطيتهم في الطبق وبالصحه والراحه. بوغ الكميه خرجت ليا 2 ديال الطباسل بحال هادو. ما تنساوش البنات ديروا ليا صابوني